اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. حد فاكر اللعبة دي؟ الجيل اللي ما حضرش ولا تليفون ولا موبايل ولا نت، كنا دايما بنعمل ألعابنا بنفسنا، ومنهم البتاعة دي اللي حاولت كتير ان اعرف اسمها ايه وفشلت. هنقدم لكم النهاردة البتاعة دي اللي اعرفه ان اسمها العالمي جيكوبز، واللي يعرف اسمها بقى بالعربي يبقى يكتبهولي في التعليقات. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنحتاج قطعة أبلكاش طولها 30 سم وعرضها 6 سم، ونقسمها ل5 قطع متساوية، ونصنفر حرفين في كل مربع، يعني نعمل له شطفة كده. هي خطوة مش مهمة قوي، إنما اتعودنا نعملها كده، وبنفس الطريقة هنعمل باقي المربعات. ممكن بقى لو انت غاوي شغل هاند ميد ودي اي واي، لون المربعات دي بأي لون من عندك. أنا دهنتهم فضي، شكلهم بقى حلو والله. هنحتاج شريط ستان، حاجة خفيفة كده 8 مللي أو سنتي واحد، وهنقص من الستان ده شرايط طولها تكون تقريبا ضعف طول المربع اللي احنا بنعمله. هنحتاج لكل مربع 3 شرايط بنفس الطول، وتقدر بقى تستعمل مسدس الشمع أو السوبر جلو أو حتى غير الخشب حسب اللي متوفر عندك. هنفترض بقى ان ده كده خط النص، ونبدأ نلزق أول شريط من نص المربع وطالع لبره بالشكل ده، ونلزق الشريطين التانيين عكس الشريط الاولاني وعلى الاطراف، يعني يكونوا باصين الناحيه التانيه. وبنفس الطريقه هنعمل كل المربعات ما عدا مربع واحد. يعني لو كنت هتعمل لعبه جيكوب دي 10 مربعات، هتعمل 9 بشرايط وتسيب واحد من غير شرايط. هنمسك اول مربع ونقلبه، نخلي الشرايط من تحت، الشريط الفرداني اتجاهه لينا والشريطين التانيين في الاتجاه الاخر. نتني بقى كل الشرايط، كل شريط في عكس اتجاهه، ونجيب مربع تاني وبرضه نحطه بنفس الطريقه، الشريط الفرداني اتجاهه لينا، ونبدا بقى نلزق الشرايط اللي من تحت كل شريط في المكان اللي هو طالع منه، ونتني برضه الشرايط بتاعه المربع، الشريط اللي من ناحيتنا في الاتجاه التاني والشريطين اللي في الاتجاه الاخر لناحيتنا. نقول مره كمان، نجيب مربع تالت نحطه بنفس الطريقه، ونلزق الشرايط اللي من تحت كل شريط فوق المكان اللي طالع منه، وهكذا بقى نكمل باقي المربعات لحد ما نخلص كل المربعات. هيتفضل عندي شريط من ناحيتي وشريطين من الناحية التانية، هنتنيهم ونلزق فوقيهم آخر مربع. بص، هو طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى ما تنساش تشترك في القناة لو مش مشترك، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، ده دعمكم لينا. تمام كده، فاضل بقى نركب لها الايد، وهقول لكم برضو على الطريقه اللي كنا بنركب بيها الايادي زمان. اي عصايه بقى مربعه او مدوره مع مسامير من غير راس، شيشه كده صغيره، بندق في اول مربع كده مسمارين جنب بعض بالشكل ده، وكنا بقى بنستعمل الكماشه او القصافه في اننا نطير الراس اللي موجوده في المسمار، ونعلم بقى مكان المسامير بعد ما شلنا منها الراس في الخشبه او الايد اللي احنا هنستعملها، ونعمل بقى في العلامات دي مكان بمسمار تاني، يا دوبك بس ندخل دخله صغيره، وبعدين نركب الايد في المسامير اللي احنا عملنا لها علامات، دقتين صغيرين بتركب مكانها بقوه، وتمام كده خلصت، بقت جاهزه ان احنا نلعب بيها. طبعا في ناس بقى بيلزقوا عليها ارقام ويعملوا منها حركه سحريه والرقم اختفى والرقم اتبدل. الناس اللي فاكره اللعبه دي كانوا بيبدعوا بيها. بحب قوي صوت الفرقعه بتاعتها. وكمان عملت واحده تانية حمراء بخطوط بيضة. ها، ايه رأيكم؟ طب والله حلوة، ورجعتني 20 سنة لورا، لا اكتر شوية من 20. تعالوا بقى اوريكم لعبة تانية كنا برضو بنحبها جدا بس واحنا اصغر شوية. هنحتاج اي ظرف، سواء المشهور الشكل المشهور ده جدا او حتى المربع، اي ظرف تقدر تحصل عليه. وهنحتاج قطعة أبلكاش تكون أصغر من مقاس الظرف بحاجة بسيطة، بحيث إنها تدخل جوه الظرف بسهولة. ونلزق الظرف أو نقفله عادي جدا. وتجيب بقى مسامير صغيرة سنتي ونص أو 2 سنتي، أو مسامير الدباسة بتاعة التنجيد اللي تلاقيه عندك، يا ندق دبوس يا ندق مسمارين جنب بعض. وطبعا نراعي إن ما يكونش ليهم أي أثر من الناحية التانية. ونجيب زرار بس يكون كبير شوية وأستك من بتاع الفلوس. يعني أنا مثلا هختار الزرار ده، هربط الاستك في الجنب الشمال واعديه من فتحات الزرار، وبعدين اربطه في الناحيه التانيه. نلف بقى الزرار كتير، فلما بنيجي نسيبه بيعمل صوت فرقعه مستمره وغلسه جدا.
فلازم اللي يمسك الظرف يتخض. وحتى الظرف الصغير عملته بنفس الطريقة. وتعالوا بقى نعمل تجربة عملية في حقل التجارب اللي أنا ممرمطه معايا بصراحة في الحاجات دي. ابني سراج، خد بس يا سراج الحاجة دي كده رصاصها مكانها، سيب اللي في ايدك ده، هات دول، خمسك بقى ده. أرجو إن لعبة النهاردة دي تكون عجبتكم وفكرت بعض الناس بزمن كنا فيه صغيرين. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.